محمد حبيب قلبي. ازيك وازاي انت؟ الحمد لله. كويسين؟ الحمد لله. ايه صايم بقى ولا زي كل سنة؟ لا صايم. ايه ده انت كل سنة ما كنتش بتصوم؟ بصوم. امال ايه؟ لا تصدق لا زي كل سنة؟ انت ممكن تكون زي كل سنة ما بتصومش، انت كده مش صايم دلوقتي. عايز ايه يعني من الاخر؟ انا عايز اتاكد انت صايم ولا لا. ازاي يعني؟ طبعا وريني كده اهو فاطر اهو فاطر الكداب. صايم والله كداب. كده كده تبقى واضحة كده. يعرف ان انا صايم. انت كده صايم؟ انا صايم بس مش عايز صوم بس. خلاص ما عليك. انت كداب. انا اللي كداب؟ اه. اقول له وربنا اقول له. خلاص. انت عارف؟ مامتي قالت لي ان انا هصوم لحد دلوقتي. بجد والله؟ وقالت لي كمان ممكن اصوم لحد دلوقتي واشرب ميه. ربنا يخليك.